اليوم نخدمو على الحروف. في الفرنسية يكتبوا الحروف يكتبوا شغل حروف كبار وحروف صغار، يعيطوا لها الحروف الكبار هذوك les lettres capitales والحروف الصغار هذوك les lettres script. Donc لازم توروا لوليدكم الحرف الكبير ويوري لك الحرف الصغير اللي correspondait. Normalement المعلمة بعثت لكم الورق، لازم تمبريميو الورق وين كاين الحروف الكبيرة. عندكم aussi الورقة الصغيرة وين مكتوب فيها كاع الحروف الكبيرة وكاع الحروف الصغيرة. كيف كيف لازم normalement المعلمة بعثتها لكم، لازم تمبريميوها. التلاميذ مولفين يخدموا مع المثل هذايا، عندهم la même chose في الكلاسه. عندكم الحروف A et G في الحروف الصغيرة، عندكم زوج مكتوب زوج خطرات parce que بالفرنسيه هكذايا نقدروا نلقاوها soit مكتوبة هكذا soit مكتوبة هكذايا pour الحروف A et G. ولازم aussi تمبريميو الحروف الصغيرة وتقطعوهم كما المعلمة في la vidéo، وديروهم داخل كاس ولا داخل الشكاره. كي وجدتو كاع ال matériel هدايا، بداو نتوما d'abord باش تورو لوليدكم ولا لبنتكم كيفاه نديرو الخدمة هذيا. Donc رفدوا ورقة من هذوك اللي قطعتو، اللي درتوه par exemple داخل ال bol، وشوفوا داخل في المثل. Donc هذايا c'est الحرف الصغير، شوفوا في المثل لي correspondait معاه في الحرف الكبير. الا كاين في البلاكا هذيك وين كاين الحروف الكبيرة، لازم تحطوه، الا ما كانش حطوا الحرف de côté وجبدوا حرف واحد اخر. هنايا par exemple معلمه رفدت حرف، donc الحرف Q، راحت تشوف المثل، donc لقاتو في الحرف الصغير، donc راحت تشوف الحرف الكبير لي correspondait، تشوف لي من يشبه، ومن بعد داك حوست في ال planche في الورقة وين كاين الحروف الكبيرة، وحطت الحرف الصغير فوق الحرف الكبير. لازم يكوريسبونديو، يعيطوا لها la correspondance. وتكملوا زيدوا ترفدوا حرف واحد اخر. Donc là رفدت الحرف W، كي شافت في المثل لقات بلي W تكتب هكذايا بالحرف الكبير، donc حطاتو في الورقة. من بعداك رفدت الحرف A، لقاتو في المثل وحطاتو في الورقة الكبيرة. وتكملوا هكذايا. Donc là رفدت الحرف Y، لقاتو حطاتو، ومن بعدك الحرف Z ما كاشو، donc لازم ديروه من الجهة الا ما كاش في الورقة هذيك الكبيرة. ولازم التلميذ يكمل هكذا حتى وين يكمل كاع الورقة. كي يكمل الورقة يقدر يرفد ورقة واحدة اخرى ويعاود الخدمة هذه. L'activité هذه لازم التلميذ يعاودها يعاودها يعاودها، يديرها اليوم يديرها غدوه، لازم يعاودها هكذايا في الوقت حتى وين vraiment يدخل يعرف يكوريسبوندي الحرف الكبير والحرف الصغير. ومن بعدك كي يكمل عاودها وشفتوا بلي وليدكم ولا بنتكم يعرف فهم كيفاه يدير، تقدروا تنحوا المثل هذاك، الورقة هذيك الصغيرة وين كاين الحروف الكبيرة من الفوق والحروف الصغيرة من التحت. المعلمة تقول لكم بلي كاع ال matériel هذايا راكم تمبريميو فيه واللي راكم تيوتيليزيو مع ولادكم، غارديوه ما ترميوهش، parce que مازال تزيدو تعاودو تخدموا به ومازال مازال يزيدو يخدموا به الدراري.